السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة لهاد الفيديو غادي نكملو لي باغامتر د الغوندو ديال الغوندو فينال. غادي نزيد لي زيليمون اللي ممكن انهم ناقصين او نيفو د لا موديليزاسيون، بحال في لا فيديو اللي فات قلت بانني غادي نهضر على كومون كريي ان فو بلافون، وممكن انني نزيد دوطخ اليمون هنايا بحال مثلا لا تيلي الريدو اي انسو دو سويس. داكوغ، الوغ بالنسبة ليا غادي نسيليكسيوني هنايا لي مور ايزولي بيان سور، وغادي نجي للفيو توب. هنايا بغيت نكريي الفو بلافون، الا غادي ناخد هاد الاسباس اللي عندي هنايا واللي غادي نخدم عليه الفو بلافون. اذا الفو بلافون لا ميثود دو كرياسيون ديالها في الحقيقه سهله. ناخد اللين، سي ميو انني نشونجي هنايا سناب 2.5 ونتراسي لا لين ديالي بالطريقه. ومن بعد نادابتي يعني لي فيرتكس ديالي على حسب البوزيسيون ديال شاك فيرتكس. لالينيومون غادي يمشي كوم سا. بالنسبه لي غادي تالينيا بارابور لاكس دو اكس. هاد الفيرتكس في الحقيقه ما محتاجينهاش، غادي ندير دياليكت هنايا سي بون. الوغ سيغمون، سيليكسيوني بسيغمون هاد لا فورم ديالي هنايا، وغادي ناخد اوتلاين بشحال بغيت يكون داخل هاد لاسباس اللي عندي هنايا. اذا نديرو بانه داخل مثلا ب 80. بون 80 ça veut dire à l'extérieur. اذا غادي نرجع بكونترول زد ندير موان 80 سي بون. اذا هادي هو الفو بلافون. نزيد هنايا واحد لاستيوس، بحال مثلا بغيت نخلي ليسباس ديال الريدو اللي كيتسمى الكاش ريدو. اذا ممكن انني نسيليكسيوني يعني هاد لي فيرتكس بيان سور اللي عندي في هاد لا بوزيسيون هادي، وهما نديبلاسيهم في اكس. نكليكي على هاد ليكون هادي باش نرجع لي فالور في زيرو، وفي اكس ندير موان نورمالمون واحد مش بزاف، واحد موان 12 باش نخلي لاسباس. سي بون. اذا هادي غادي ندير لها اكسترود لا فالور اللي بغيت يكون هابط بها الفو بلافون. وهنايا غادي نحاول انني نيماجيني بان عندي الفو بلافون هابط ب ولو 15 سي بون. اذا في الفي توب، في الفي دو فاس غادي ناخد يعني هاد لا فورم ديالي انينيها مع البلافون. وإلا شفتها في الفناتر بيرسبكتيف غادي نلقى بان الاسباس عندي كوم سا بهاد الطريقه. ولا بغيت ندير ان جو هنا غادي نحط ان موديفيكاتور ديال ايديت بولي كوم سا. تعطيني اون بوسيبيليتي انني نسيليكسيوني لي ايدج بيان سور اللي عندي هنا. كونترول ندير بوطون دروا ندير كونيكت بيان سور. يعني هاد لي تكنيك هما اللي كنا شفنا في لي زيتاب الاولين اللي كنا كنهضروا عليهم. بيان سور غادي ندير هنايا سناب 3 هنايا وناليني بارابور لاكس دو زد، ونعاود ندير لهم ليليفاسيون باغ اكزومبل مثلا ب 6، ونسيليكسيوني بوليغون كونترول شيفت باش نسيليكسيوني كاع لي بوليغون جايين في هاد لوسونس، وندير واحد اكسترود اكسترود اون فالور باش يخرج لنا على لو ميغ. ندير واحد اكسترود دو 8 كونديسيون نشونجي هنايا لا ميثود ديال الاكسترود تكون اكسترود لوكال نورمال. لاحظ معايا ملي كنكليكي على ليكون سا شونج لا ميثود ديال الاكسترود. الو غنخليها في لوكال نورمال. غادي ندير هنايا اوكي. مزيان. في هاد لا بارتي هادي اللي كرييتها انا علاش باش هنايا نورمالمون كنكريي واحد لا سورس لوميير سنكونو حاطينها هنايا. و بو فاسيليتي هنايا الكرياسيون ديال هاد لا سورس لوميير غادي نحاول ناخدها من الايديت بولي نفسها
كونترول بيان سور كاع هادوك لي كوان لي جايين هنا، بأنه واخدة ليا كاع لي كونيكت لي جايين هنا. غادي ندير بوطون دروا وندير هنايا يعني كونيكت في السونتر، ندير بوطون دروا ونرجع هاد الكونيكت اللي هو سيليكسيوني كرييت شيب. غادي ندير بوطون دروا وندير كرييت شيب لينيير بيان سور، وهنا غادي نلقى بأنه تراسا ليا واحد لا لين هي هادي اللي غادي نخدم عليها. إذن هاد لا لين اللي كرييتها غادي نديبلاسيها شوية بيان سور بلا ما ندير سناب، غادي نديبلاسيها نحاول انها تكون يعني في السونتر ديال هاد لاسباس. غادي ندخل هنايا لي بارامتر ديالها، غادي نكوشي انيبل وباش يبان لينا لامبورطونس ديالها. فوالا ها هي سي ان توب نيو اللي تيكون شاعل، نزيد ليه في ليباسور ديالو un petit peu comme ça باش نديروه هو لا سورس لوميير اللي غيكون في هذاك لاسباس. اوكي بوسيبل ديبلاسيه. اون فوا كان كريي كندير لي بوطون دروا ندير دو كونفيرت ايديتابل بولي، وانا نوريكم علاش درت لي كونفيرساسيون ايديتابل بولي، لان هاد لوبجي ممكن انني نحولو سورس لوميير. سي بون. اذا هذا بالنسبه للفو بلافون، وانا تنخدم في الفو بلافون يمكن ليا ديريكتومون هنايا نريكوبيري لي ميغ ديالي. غادي ناخد مثلا هاد لي زاليمون اللي زدتهم بلوس لوميير بايزولي هنايا. الوغ بور لو مومون بغيت نعطي لو ميم ماتيريو بالنسبه للفو بلافون اللي عندي هنايا، هو نفس الماتيريو اللي كاين في لي ميغ. الوغ غادي نسيليكسيوني بيبيت ميغ وغادي نابليكيهم على الفو بلافون. وبالنسبه لهاد لو تيوب هنايا لا ميثود دو كرياسيون باش نردو سورس لوميير، كنجيو هنايا كريي بيان سور لوميير، غادي نردو فيري لايت وغادي نكليكي على فيري لايت، وهنا لو تيب كنشونجيو وكنديرو ماش سافدير اوبجي. يسوفي انك تكرييه في اي اندروا نورمالمون يكون هنايا، وكنجيو هنايا ندخلو الموديفي بيان سور نديروه انفيزيبل ونمشيو للماش مش لايت هنايا وكنقولوا ليه بيك ماش، وهنا خصنا نبيكيو على داك لو تيوب كيولي هذا هو لا سورس لوميير ديالنا. وغتبان لينا يعني لامبورطونس ديالو في لا سورس لوميير. غادي ندير واحد لو تيست روندو باش نشوفو باش تيبان لينا ليفي ديالو نيفو ديال لاكلاغاج ولا لا. دون رابيدمون غادي ندير ان تيست دو روندو. لاحظت بان ليكسبوزيسيون لا لوميير فورت بزاف. الوغ علاش؟ لان عندي هنايا يعني الغوندو وخديتو من الفنتر بيرسبكتيف، نورمالمون خصني ناخدو من الفنتر كاميرا. نسيليكسيوني كاميرا اللي خدمت عليها هي كاميرا نيميرو 2. اوكي نعاود ندير كالكول. فوالا هو تيبان لنا بانه راه شاعل هاد لو تيوب نيو اللي عندي هنايا. اذا هذا هو ليفي اللي بغيت نشوف. ولا بان ليا لانتونسيتي مثلا ديالو زايده شويه في لاكلاغاج، ممكن سي ان سورس لوميير هذاك يمكن يجي لانتونسيتي ديالو هنايا ونقص منها مثلا ندير 3. ميم لا كولور مثلا غادي اكزاجيري ان بتي بو، غادي نشونجي لا كولور شويه نديرو جون. شوفوا ليفي ديالو هذه هي الطريقه ديالو. اذا حتى 3 جات ضيفها شويه ندير 10 نعاود لو تيست. فوالا سي بون. اذا على حسب ليفي كيفاش بغيتو يكون عندي هنايا. الوغ غادي ندير واحد لا فالور دو 6 جو بونس كافيه. اذا هذه بالنسبه ليطاب ديال الفو بلافون مع لا سورس لوميير.
وحنا مازال سنهضروا على الفو بلافون. نوريكم اون ميثود دو ترافاي اللي ممكن انني نكريي بها لي سبوت. غادي نكريي لي سبوت هنايا بالنسبه للفو بلافون. غادي نتيليشارجي واحد الموديل ديال السبوت ونوريكم كيفاش غادي نحطو في الفو بلافون. اذا هنايا غادي ندخل لو سيت، نقلب في الانترنت. بغيت ناخذ واحد لو سيت حتى هو زوين، ممكن نتيليشارجي من بزاف ديال لي زيليمون 3 دي. اذا ها هو لو لين ديالو. بيان سور في الكاتيجوري هنايا ديال يعني ديال لي زوبجي 3 دي، غادي نمشي للامب هنايا وغادي نحاول نختار لو موديل اللي تيناسبني. بيان سور هذا ديجا با مال، ميم هادو اللي جايين هنايا. اوكي انا غادي نختار هذا، وغادي نختار هنايا يعني النوع ديال الفيشي اللي كيناسبني. بيان سور فري داونلود هو هذا. اذا بنفس الطريقه اللي كنا هضرنا عليها في لي سيونس اللي فاتوا، هذا غادي ناخذ بيان سور لو دوسي دو ترافاي ديالي، نسميه لون. لايت يمكن عارف شنو هو اذا هذا. اذا بنفس الطريقه غادي نكوبي في لو ميم دوسي اللي عندي هنايا. اذا كيف ما قلت لكم ديك المره، اهم حاجه هو اني ناخذ هاد ليماج. غادي نقول لها انغوجيستري ليماج سو بيان سور في نفس لو دوسيي. هو هذا تيست. الوغ ديجا هي كاينه، فوالا باش نانغوجيستريها. بابا اذا من بعد هنا تنشوف بان عنده هاد لا تيكستور هي اللي كاينه كوم ايماج. غادي نقول لها كوبيي وغادي نرجع للدوسي دو ترافاي وغادي ندير لها كولي في لو ميم دوسيي ديالنا. الوغ من بعد اللي كيهمني هو هاد الفو بلافون. غادي ندير ليه هنايا ايزولي ونرجع بيرسبكتيف شيفت اف ونامبورتي دابا داك لوبجي ديالي. غنمشي نامبورت ميرج بنفس الطريقه باش امبورتينا يعني زوبجي الاخرين. بيان سور غادي ناخد هذا ونقول ليه اوبن سبوت لايت. اوكي لاحظوا معايا بانه تامبورطا هنا، غالبا تيتامبورطا في البوان 0 0. هنا شنو بغيت انا، غادي نديبلاسيه هنا وغادي نشوف لالينيومون ديالو بارابور فو بلافون. لاحظوا معايا بانه هنايا جاي. الوغ اول حاجه غادي نديرها نحاول ناليني يعني مع الفو بلافون باش ملي نشوفوه هنا نشوفوه بهاد الطريقه هادي. سي بون. اذا انا غادي نحطو بليزو موان في هاد البوزيسيون هادي. نديرو واحد دوبليكي هنايا، نديرو واحد 4 ديال السبوت صا، وهنا الوغ باش يكون عندي لو ميم اسباس اللي عندي هنايا. نحاول ناخد هادو اون جروب. سي بون. وغادي ندخل لي زوبسيون ديال سناب، غادي ندير ميد بوان هنايا وغادي ناليني هاد الجروب مع لو سونتر ديال هنا، وبشيفت غادي نجليسي في لوتر سونس كوم سا. وهما نفسهم غادي نعاود ندوبليكيهم مي دابا ماشي بانستانس. وغادي نشونجي يعني اورينتاسيون ديالهم، ديبلاسيهم هنا وندخل الجروب ندير اوبن ونسيبريمي واحد فيهم. سيبريمي ونرجع نسيليكسيوني هادو بيان سور، وغادي نالينيهم بارابور السونتر ديال هاد لاسباس، ولا ميم شوز بالنسبه لهنا. وهكذا غادي نكون
حطيت يعني كاع دوك لي سورس لوميير ديالي كوريكتومون في هاد البوزيسيون، وندير تيست روندو ونشوفو واش كيبانو شاعلين في الفو بلافون ولا لا، باش نشوف واش غادي نزيدهم سورس لوميير ولا لا. لان هما كاينين ولكن متيبانوش شاعلين. الوغ غادي نحبس لا فيديو هنايا كومسا باش ميجيش طويل، و ابخي نوريكم كيفاش نزيدو يعني ليفي ديال الكليراج بالنسبه لهاد لي سبوت. الوغ نحبس لا فيديو هنايا و نكملو في لا فيديو